السلام عليكم ورحمة الله. هذا 117 دريم مول، أرض 3.5. okay، كل عبايات على 3.5. دخل محل أي واحد عباية شيل 3.5، كل مقاسات موجود إلى 52 54 56 58 و60، كل مقاسات موجود إن شاء الله. هذا إماراتي موديلات كله على 3.5، حبة 3.5. okay، هذا باقي 2 يوم مال 8/10 9/10 و10/10، 3 يوم خلص، يوم الثلاثة هذا أرض خلاص. أي واحد يبي عبايات 3.5 تعال داخل دريم مول تحت لولو هايبر سرداب، محل رقم 117. هذا موديلات إماراتي أو في خياط كويت خليجي، كله على 3.5، مقاسات موجود. أول في نفرات يجي الحمد لله ياخذ واجد، وبعد هذا يجي موديلات جديد كله، ومقاسات اليوم يجي جديد على 3.5. أي واحد شيل عباية على 3.5. خام موجود مال انترنت، وفي ندى، وفي لينين ابو كنان، كله خامات موجود. هذا مال خام تتريس كله موجود على 3.5. هذا موديلات كله على 3.5. دريم مول محل رقم 117، وموجود كمية كبير. هذا إماراتي كله موديلات، كله مقاسات موجود، والوان يجي واجد. هذا كله الوان موجود على 3.5. اي واحد يبي هذا محل عنوان سوي دخلت لك واتساب رقم 97280415. يعني اي واحد يبي location اتصل رقم هذا. okay، هذا كله على 3.5. هذا طبقتين، كله الوان موجود، كله مقاسات موجود، وكمية كبير موجود، كله مقاسات الوان كمية كبير على كله 3.5. شوف موديلات كله على الوان اسود، خام ندى، انترنت، Chinese، مفتوح، كله على هذا اماراتي، هذا انترنت الوان، كله هذا خام زوم، كله 3.5. هذا انترنت كله خامات فيها تطريز وفي شوكوليت، كله على 3.5 ان شاء الله. اي واحد يبي عباية 3.5 تعال محل دريم مول سرداب، محل رقم 117. هذا كله على 3.5. هذا اليوم يجي جديد، تشكيلات كله جديد على 3.5. okay حبيبي، اي واحد يبي تعال محل صبح الساعة 10 مفتوح، وبالليل الساعة 10 سكر، محل على طول مفتوح. هذا Chinese مفتوح، كله مقاسات موجودة، اسود الوان، كله على 3.5، حبة 3.5. okay، صبح الساعة 10 إلى بالليل الساعة 10 موجود. هذا دريم مول أبايا طه، محل رقم 117. هذا في موديلات أسود 3.5 كله، مع تطريز، مع كريستال، ومع خام لينين، خام زوم، كله موجود إن شاء الله. حبة 3.5. okay، شكرا حبيبي، أهلا وسهلا. هذا عبايات 3.5. شكرا شكرا.